تشوفوا هذه زنقة الرباط في الحي الجديد، كما كتشوفوا بان المسؤولين ناعسين وبان المواطنين هما اللي كيسهروا على هذه الاعمال الشاقة اللي ما عندهمش حتى بنيه تحتيه والماء كيعمر لهم الطريق. كما كتشوفوا المسؤولين لا زالوا نائمون. قالوا لك غادي يخدموها، حفروها باش يجيو يخدموها بالكودرون، قال لك يديروا لنا الكودرون، حفروها وخلاوها كمترعه ولينا حنا نسيروا. والسي بوخريص راه داير الكرافات صوفر ومريح البلد. مع ذلك ان السي بوخريص راه جا لهاد لا، السي بوخريص دار كرافاتات صوفر، الله يخلف عليه، حنا طلعناه ودار كرافاتات صوفر دابا ودار الساعة صفراء وكيتصور في الفيسبوك. ومع ذلك واش اي رئيس كيدخل كيجري غير المصلحة ديالو. كما مع ذلك بان هذا plan جديد للحي الراقي اللي خصنا كيدخل لتاوريرت وهو كيجري غير المصلحة ديالو، نتاع الشعب كاع ما كيجري لها. غادي بيني وبينك هذا الرئيس التالي كاع هو جاب لها ما يبقاش. هاد بوخريص انا بعدا جا لي ما جاب لها ما يبقاش، والله الا جاب لها ما يبقاش. انا راه واحد جمعية بالليل، قال لك غادي يصاوبوا هذا الشيء هذا، راه جمعية بالليل في اللوطو ديالو وقال لي غادي نصاوب هذا الشيء، وانت تشوف ما جا ما صاوب هذا الشيء. ما الطريق غارقة بالماء والمواطنين هما اللي متكلفين المسؤولية ديال هذا الشيء، بما ان هذا plan جديد وخصنا الزودياك الا بغينا نقطعوا هذه الطريق هذه. كما كتشوفوا الماء كيغمر هنا الطريق والمواطن هو اللي كيضرب تمار على هذا الشيء. كما كتشوفوا كما قلت لكم راه الزودياك ومحل السلك، يعني الا بغيت تجي منا راه الحفاري والماء. تحية للمواطنين اللي صارين على هذا الشيء، ومع ذلك نتمنوا ان هذه الرسالة توصل. بغينا المسؤول انه يوقف على هذا الشيء، والمسؤولين كافة اللي يتحملوا مسؤولية ديال كاع هذه الخسائر اللي كتخسرها، باش ان مواطن كيدير الخدمة تاع الدولة. كنطالبوا من المسؤول انه يوقف على هذا الشيء هذا قبل ما تبدا ومحال واش تسالي.